رح نبلش اسبوعيا على اتفرج.com نزل videos بجاوب عليهم على كل الاسئلة اللي بتوصل لي على اسال Grace على تويتر، هاشتاج اسال Grace. بيبعتوا لي any question وانا بجاوبهم عليه بفيديو اسبوعي على اتفرج.com. انا بهدول ال videos رح جاوب على اسئلة الشباب والبنات يلي عم بحضروا لعرسهم وعندهم اسئلة معينة، مثلا ضايعين بشيء، بدهم حابين يستفسروا عن شيء، بيبعتوا لي على تويتر وانا بجاوبهم عليه على بفيديو صغير.